السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. النهاردة هنعمل سمكة مميزة جدا إن شاء الله في الفرن، صينية. هي سمكة البغبغان أو سمكة الحريت. بنضفها كويس جدا. السمكة دي عبارة عن كيلو. بنضفها كويس جدا وبعمل فيها فتحات من الجناب، وبحط عليها في الخلطة شوية الخضار دول اللي هما فلفل ألوان وكزبرة وبقدونس وفلفل أحمر وثوم وعصير ليمونة وملح وفلفل اسود وكمون وكزبرة، ولو حبيتي تحطي بهارات سمك مفيش مشكلة. بعد ما ضربتهم في الكبة كويس جدا هبتدي احشي بيهم السمكة، وهحاول بقدر الامكان ان انا ادخل اكبر كمية من الخلطة جوه الفتحات دي، وهسيب التتبيلة دي مع السمكة نص ساعة كده عبال ما احضر صينية الخضار اللي هتفرش تحت السمكة، وهكون سايبة معلقة كبيرة من التتبيلة. صينية الخضار زي ما انتي طبعا بتحبي، بس دي اساسها ان احنا بنحط فيها بصل وبطاطس وفلفل الوان وكزبرة وبقدونس وثوم وطماطمايه صغيرة. انتي اختياري، ممكن تستغني عن اي خطوة اي مكونات دي، بس اساسي طبعا البطاطس يعني، بس المكونات دي ممكن تستغني عن اي حاجة فيها ما عدا الثوم والبطاطس. هنا حطيت المعلقة اللي انا كنت سايباها من الخلطة، وهبتدي اتبلها برضو تاني. مش هحط اي سوائل على الخلطة دي او على الخضار ده. هحط معلقتين كبار زيت، ناخد بالنا من الملح لان الخلطة اللي انا كنت عاملاها للسمكة فيها ملح. كده الخضار جاهز، والسمكة بفضل الله تعالى بقى لها نص ساعة في التتبيلة وجاهزة. هحط ده على ده وهدهن السمكة، ودي خطوة اختيارية، بمعلقة صلصة عليها زيت، ودي خطوة اختيارية يعني بس عشان تدي لون حلو للسمكة. طبعا هكون مشغلة الفرن على درجة حرارة 200، ودي شرايح ليمون هتدي ريحة حلوة قوي للسمكة، وهتدي طعم كمان للخضار. هغطيها كويس وهدخلها لمدة من نص ساعة لساعة الا ربع حسب فرنك، وطبعا بتشيكي عليها، وفي قبل ما تنتهي كده ب10 دقايق نكون نشيلها علشان تاخد الوش واللون الجميل ده. زي ما انتوا شايفين اللون تحفة والله. والخضار مستوي جدا، مفيش اي سوائل حطيناه، واستوى بس بالسوائل اللي نزلت من السمكة. والسمكة اللهم بارك زي ما انتوا شايفين مش مهرية ولا اي حاجة. والطعم والله ان شاء الله يكون جميل جدا. لو الطعم ينفع يتصور واقول لكم عليه كنت قلت لكم، بس هو فعلا جميل جدا والله. طبعا بتتاكل مع رز ابيض او رز صيادية زي ما تحبي. ممكن تستخدمي انواع تانية من السمك زي البوري والبولتي. اشوفكم على خير.